السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبنا باشمهندسين تالتة ثانوي، ازيكم عاملين ايه؟ مع بعض ان شاء الله. النهاردة هنبدأ مع أولى حصص المراجعة. أول حصة عندنا هي بعنوان العزوم. أول واحدة عندنا هي بعنوان العزوم إن شاء الله. معكم مستر علاء إبراهيم. ما تنساش تصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة وأفضل السلام، اشترك في القناة، اعمل لايك على الفيديو علشان بإذن الله هيجي مراجعات المواد كلها. يلا بينا. أول سؤال يا مستر عندنا في العزوم بيجي يتكلم ويقول: إذا كانت ق بسالب 12 س زائد 16 ص تؤثر في النقطة 2 و3 فإن معيار العزم القوة حول نقطة الأصل. تعالى كده نفتكره مع بعض واحدة واحدة، وأنا بحل معاك السؤال هشرح لك واحدة واحدة هنلم الوحدة في الأسئلة ذات نفسها. بص يا بابا، بيقول لك إيه؟ إن أنا عشان أجيب العزوم بيساوي العزوم حوالين واو، العزوم حوالين نقطة الأصل يعني ج واو بيساوي إيه؟ قال لي بيساوي ر في القاف. بضرب الايه؟ الر في الايه؟ في القاف. الضرب بالنسبه لي ده اسمه ضرب قياسي، الضرب بالنسبه لي ده اسمه ضرب اتجاهي، الضرب اسمه ضرب اتجاهي. طيب اول حاجه هروح احضر الر على جنب وارجع للسؤال تاني. ازاي بجيب الر؟ قال لي الر بتساوي نقطه التاثير ناقص نقطه التاثير ناقص النقطه اللي بجيب حوالينها العزم، نقطه التاثير ناقص النقطه اللي بجيب حوالينها العزم. هو دلوقتي بيؤثر في النقطه 2 و3، يبقى معنى كده ان ال 2.3 ناقص النقطه اللي بجيب حوالينها العزم، بجيب العزم حوالين نقطه الاصل، يبقى كام وكام؟ 0 و0. اطرح كده حبيب قلبي هيديني 2 وكام؟ و3. يبقى انا لما هاجي اقول له الر بيساوي 2.3 هضربه في القاف القوه. هو القوه عندي بكام وبكام؟ قال لي القوه عندي بسالب 12 فاصله كام؟ 16. بص حبيبي هشتغل ازاي؟ الضرب القياسي كنت بضرب السين في السين زائد الصاد في الصاد. الضرب الاتجاهي بص بيتم ازاي؟ قال لي بص الاثنين البعاد عن بعض، يعني بضرب الاثنين في الكام؟ في ال 16 هيديني كام؟ قال لي هيديني 32 ناقص ودايما ناقص ودايما ناقص. بضرب الاثنين القريبين في بعض، يعني 3 في سالب كام؟ 12 هيديني سالب 36. طب هنا في سالب وهنا في سالب هيديني موجب يساوي 32 زائد 36 يديني 68. هروح ادور في الاختيارات على 68. فين 68؟ قال لي 68 هي الاجابه رقم د. طيب ايه لازمه معيار؟ قال لي بص لو ما كانش قال معيار فالناتج هو سالب 8 الناتج بيساوي 68 عين. طيب ده لو هو قال انا عايز العزم بس. طب لو هو عايز معيار العزم فلو في سالب بشيله ولو في عين بشيلها. ده لو قال عايز المعيار. طب لو ما قالش عايز المعيار ممكن اجيب لك في الاختيارات كده 68 عين ولا سالب او ولا 68 بس. ما قالش معيار يبقى 68 عين، لان انا بضرب ضرب اسمه ضرب اتجاهي، والضرب الاتجاهي الناتج لازم يكون متجه. الضرب الاتجاهي لازم الناتج يكون متجه، يبقى لازم الناتج يكون متجه شبه كده. طيب السؤال اللي بعده، السؤال الثاني بيقول لك اذا كان ق ب 2 و5 تؤثر في النقطه سالب 3 و1 فان متجه عزم ق بالنسبه لنقطه ب. يلا بينا نفس الحوار، يلا بينا، يلا اشتغل معايا. يلا انا عايزك عامل ورقه كده اسمها ورقه ملخص، تشتغل معايا ورقه وقلم كده، ملخص وحل. اللي انا اقول لك خلي بالك منه اكتبه، يعني الحته بتاعت المعيار اكتبها. طيب دي ملحوظه حلوه، يبقى انا لما اجي اذاكر من الملخص بتاعي ده، وانا جايب لك في السنتر شويه ملخصات حلوه كده هنظبطه بعض بيها ان شاء الله. بص لي بقى هنا بيقول لي انا عايز العزم. حاضر، يبقى العزم حوالين مين؟ حوالين ب. يبقى العزم حوالين ب بيساوي ايه؟ ر مضروب في، قال لي ر مضروب في ق، ر مضروب في ايه؟ في ق. على جنب اجيب الر وارجع اعيد للسؤال. طب يلا عشان اجيب الر قلنا هي نقطه التاثير، نقطه التاثير اللي هي بكام؟ بسالب 3.1 ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم. يلا مين النقطة اللي بجيب حوالينها العزم؟ 2 وسالب 4، يبقى هنا بالنسبة لي 2 وهنا بالنسبة لي سالب 4. يلا حبيب قلبي اطرح، سالب 3 ناقص 2 يبقى سالب 5 فاصلة 1 ناقص سالب 4 يديني 5. يبقى انا كده جبت الر بسالب 5 وكام؟ و5. يبقى انا هعوض عن الر بسالب 5.5 مضروبه في القاف اللي هي القوه بكام وبكام؟ قال لي ب 2.5 يا مستر.
يلا الاتنين البعاد ناقص الاتنين القريبين، الاتنين البعاد سالب 5 في 5 يبقى سالب 25 ناقص الاتنين القريبين 5 في 2 يديني 10 يبقى سالب 25 ناقص 10 يبقى سالب 35 عين، وما تنساش العين عشان خاطري، عين وما تنساش العين عشان خاطري، يبقى سالب 35 ايه عين. طيب السؤال اللي بعده، السؤال رقم 3 عندي بيقول لي أسرة القوة ق 7 ص، يعني إيه 7 ص؟ قال لي يا مستر يعني السين بصفر والصاد بسبعة. طيب ليه؟ ما فيش سين، إنما لو كان قال 7 س يبقى السين هي اللي بسبعة والصاد هي اللي بصفر. طيب أ بسالب 3 وصفر، فإن عزم القوة ق حوالين نقطة الأصل، يلا بينا يا حبيبي حوالين نقطة 1 وسالب 2. واحدة واحدة هداوة كده، هات الره بيساوي ايه؟ قال لي نقطة التأثير ناقص النقطة اللي حوالين تجيب حوالينها العزم، أنا عايزك تكتب الكلام ده. يبقى ره بتساوي هي بتأثر في كام؟ قال لي بتأثر في سالب 3.0 ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم، بجيب العزم حوالين 1 وكام؟ وسالب 2. يلا بابا سالب 3 ناقص 1 يبقى سالب 4.0 ناقص سالب 2 أعطاني كام؟ 2. كده انا جبت الره، هروح بقى اجيب العزوم، العزوم حوالين مين؟ قال لي العزوم حوالين النقطه دي مثلا وليكن اسمها ب. العزوم بيساوي ايه؟ ر في ق، ر بكام؟ قال لي ر بسالب 4.2 في ق اللي هي بكام؟ بصفر و7. بشتغل ازاي؟ الاتنين البعاد ناقص الاتنين القريبين، يبقى انا دلوقتي الاتنين البعاد سالب 4 في 7 يبقى سالب 28 ناقص الاتنين القريبين 2 في 0 يديني 0، سالب 28 ناقص 0 يديني سالب 28 عين، ما انساش العين. فين سالب 28 عين؟ قال لي الإجابة رقم ج. طيب السؤال اللي بعده بيقول إذا كان ق ب6 وسالب 8 تؤثر في النقطة دي، فأنا عايز طول العمود، خلي بالك بقى ما طلبش العزم، هو طلب إيه؟ طول العمود. بجيب طول العمود إزاي؟ قال لي طول العمود بيساوي معيار العزم على معيار القوة، معيار العزم على معيار القوة، يعني أنا برضو لازم أجيب العزم، تمام، وعشان أجيب العزم يبقى لازم أجيب الره، برتب خطواتي برتب أفكاري قبل ما أمسك القلم وأشتغل. يبقى أنا دلوقتي محتاج أول حاجة أجيب الره. الره بيساوي ايه؟ نقطة التأثير هي بتؤثر في كام؟ في 3 وسالب 2، يبقى أنا هقول له الره ب3.2 ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم أو النقطة بتاعت طول العمود، هو عايز طول العمود النازل من ب، يبقى أنا هطرح منه ب. يلا بينا 3 ناقص 2 أعطاني 1، سالب 2 ناقص 4 يديني سالب 6. ده مين؟ ده ره، ومن الره بروح أجيب العزم، يبقى أنا هروح أجيب العزم حوالين ب بيساوي ره اللي انا جبتها ب1 وسالب 6. خلي بالك لو بدلت ره في ق مش هي ق ره، فتخلي بالك من الحته الصغيره دي ما تقعش فيها يا حبيب قلبي، ماشي؟ يلا يبقى كده ره هضربها في ق اللي هي 6 وفاصلة سالب 8، يبقى هضرب ازاي؟ الاتنين البعاد 1 في سالب 8 يديني سالب 8 ناقص الاتنين القريبين سالب 6 في 6 يبقى سالب 36، سالب وسالب عطاني موجب، سالب وسالب عطاني موجب، فهتطلع كام؟ قال لي هتطلع معايا 28 عين. 28 عين. مين 28 عين دي يا مستر؟ قال لي ده العزم. طب ما فيش 28 عين يا حبيب قلبي، ما هو طالب منك طول العمود، فانا عشان اجيب طول العمود هقول له معيار العزم. فاكر كنت بقول لك المعيار شيل السالب وشيل العين، شيل السالب وشيل العين، يبقى 28 بس. على معيار القوة، سجلها عندك لو انت بتعرفهاش، المعيار بتاع القوة بيبقى جذر س أس 2 زائد ص أس 2، س أس 2 زائد ص أس 2، يبقى جذر السين بكام؟ ب6، يبقى 6 أس 2 زائد الصاد بكام؟ سالب 8 جوه قوس أس 2 يساوي، قال لي يساوي كام؟ 28 على كل ده طلع معايا ب 2.8 اللي هي الإجابة رقم إيه؟ الإجابة رقم ب. طيب السؤال اللي بعده، أسرة القوة 3 وسالب 4 في النقطة أ، فإن طول العمود المرسوم. يلا بينا، هسيب لك دلوقتي دقيقة ابدأ حلها وريني حلك عامل إزاي. يلا بينا يا حبايب قلبي. بيقول ايه؟ قال لي بس أسرة القوة في النقطة عايز طول العمود، طول العمود معيار العزم على معيار القوة، يبقى أنا لازم أجيب العزم، قبل ما أجيب العزم لازم أجيب الره، يبقى أنا أول حاجة بفكر فيها إن أنا أجيب الره. ره بيساوي إيه؟ نقطة التأثير هي بتأثر في كام؟ قال لي بتأثر في سالب 1 و2.
ناقص النقطة اللي بجيب حوالين العزم. طب ما تكتب المعلومة حلوة دي. ايه يا مستر؟ قال لي إذا كان أو العزم حوالين العزم حوالين نقطة الأصل، العزم حوالين نقطة الأصل، فإن ر بيساوي نقطة التأثير. طب ليه؟ لأن أنا كده كده هطرح صفر وصفر، فلما تطرح صفر ما بيفرقش معايا. يبقى أكتب كده العزم حوالين نقطة الأصل الره بيساوي نقطة التأثير على طول كده. يعني مش لازم أجيب الره طالما هو عايز العزم حوالين نقطة الإيه؟ الأصل. هروح أجيب العزم على طول حوالين واو بيساوي ره اللي هي بسالب 1.2 مضروبة في القاف اللي هي بكام؟ ب3.4. يلا بينا. هضرب ازاي؟ الاتنين البعاد سالب 1 في 4 في سالب 4 يبقى 4 ناقص الاتنين القريبين 2 في 3 يديني كام؟ 6. 4 ناقص 6 يبقى سالب 2 عين. سالب 2 ايه؟ عين. يبقى انا دلوقتي لو عايز طول العمود اللي هو رمزه لام بيساوي معيار العزم على معيار القوة. شيل السالب شيل العين اتفضل 2 على معيار القوة اللي هو ايه؟ جذر ايه؟ س تربيع زائد ص تربيع يبقى 3 تربيع ب9 زائد سالب 4 تربيع 16. بالآلة بتاعتك الحلوة طلعت معايا ب2 على الكام؟ على 5. فين 2 على 5؟ قال لي الإجابة رقم ب. اللي بعده أسرة القوة ق واحد وق 2 وق 3 قاف وقاف تؤثرين في النقطة 2 و3. اكتب الملحوظة دي لأن في ملحوظة كمان شوية هنكتبوها. قول لي بص، إذا كانت القوة تؤثر في نقطة واحدة بجيب محصلتهم. إذا كانت القوة تؤثر في نقطة واحدة بجيب المحصلة. يعني أنا دلوقتي لو في نقطة بتأثر فيها ق واحد وبتأثر فيها ق 2 وبتأثر فيها ق 3 بروح أجيب المحصلة. طب المحصلة بتساوي إيه؟ قال لي بيساوي ق 1 زائد ق 2 زائد ق 3 لحد ما لا نهاية. يبقى أنا دلوقتي لو أنا هبص كده القوة الأولى والقوة الثانية والقوة الثالثة أثرت الثلاث قوة في نقطة ألف. يبقى أنا أول حاجة بفكر فيها إن أنا بروح أجيب حاجة اسمها ق محصلة. بجيب ق محصلة بتساوي، بص يا بابا لما أجي بجمع السينات مع بعض والصادات مع بعض. يعني السين هنا ب2 والسين هنا مش موجودة يعني 1 وهنا سالب 3 فجمعتهم مع بعض أعطاني صفر فصل. هجمع الصادات، الصاد هنا بكام؟ ب4 وهنا بكام؟ سالب 2 وهنا بكام؟ ب4 فطلع معايا 6. يبقى دي ق محصلة. طب انا عايز عزم القوة دي كلها حوالين نقطة الاصل. فاكر حوالين نقطة الاصل الره بتساوي نقطة التأثير. يعني انا اقدر اروح اجيب العزم على طول. العزم بيساوي ايه؟ ره في ق. ره بكام؟ قال لي مستر هي نقطة التأثير 2 و3. طيب هضربها في القوة. أنهي قوة؟ القوة المحصلة اللي أنا جبتها اللي هي كام وكام؟ اللي هي 0.6. طب اشتغل. أقول له إيه؟ الاتنين البعاد 2 في 6 يبقى 12 ناقص الاتنين القريبين طلع معايا 0. 12 ناقص 0 يديني كام؟ 12 عين. 12 ايه؟ عين. فين 12 عين؟ قال لي 12 عين اللي هي الإجابة رقم ب. طيب السؤال اللي بعده بيقول أسرة القوة ق 1 ق 2 ق 3 في النقط أ وب وج. ركز بقى. يبقى ق 1 أثرت في أ، ق 2 أثرت في ب، ق 3 أثرت في ج. يعني كل قوة بتؤثر في نقطة مختلفة. كل قوة بتؤثر في نقطة مختلفة. فاكر الملحوظة اللي أنا قلتها لك المرة اللي فاتت؟ السؤال اللي فات؟ تعالى بقى في الملحوظة دي. قال لي مستر إذا كانت القوة، اكتب بالعربي الأول، إذا كانت القوة تؤثر في نقط مختلفة. إذا كانت القوة تؤثر في نقط مختلفة فإن، يلا بينا، فإن إيه؟ قال لي مستر بجيب العزم الأول وأجيب العزم الثاني وأجيب العزم الثالث. يعني لكل قوة عزم لوحده. لكل قوة عزم لوحده. والعزم المحصل بيساوي مجموعهم. خلي بالك بالله عليك من الحاجات الصغيرة دي.
بص معايا، قال لي يا مستر لو كلهم بيأثروا في نفس النقطة، لو كلهم بيأثروا في نفس النقطة بجيب محصلتهم واجيب العزم كم مرة؟ مرة واحدة بس. طب هنا في 3 قوة يبقى اجيب 3 عزوم، في 4 قوة اجيب 4 عزوم، في قوتين اجيب عزمين، وبعدين اروح جامع العزوم. ما بجمعش القوة، انا بجمع العزوم. يعني انا هقسم دلوقتي كراستي 3 اجزاء، هجيب عزم القوة الأولى واجيب عزم القوة الثانية واجيب عزم القوة الثالثة. طب مستر طالما هتجيب عزم القوة الأولى يبقى هتجيب راه 1، عزم القوة الثانية اجيب راه 2، اجيب عزم القوة الثالثة يبقى انا هجيب راه 3، يبقى هجيب الراه 3 مرات واجيب العزم 3 مرات، واحدة واحدة مع بعض. انت هتجيب العزم الأول يبقى انا هجيب راه 1. طيب راه 1 بتساوي نقطة التأثير، هي القوة الأولى بتؤثر في كام؟ في 1 و2 ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم. هو أنت بتجيب العزم حوالين مين؟ د اللي هو سالب 1 وصفر، يبقى سالب 1 وصفر. يلا بينا نطرح، 1 ناقص سالب 1 يبقى 2، 2 ناقص 2 2. بعدين أجيب العزم بيساوي ر اللي هو 2.2 في ق اللي هو بكام؟ اللي هو 2.-3، 2.-3. يلا نشتغل. هنعمل ايه؟ الاتنين البعاد 2 في سالب 3 يبقى سالب 6 ناقص الاتنين القريبين 2 في 2 ب4، سالب 6 ناقص 4 يبقى سالب 10 عين. يبقى دي سالب 10 عين. خش بقى على راه 2. ادي راه 2 بيساوي ايه؟ قال لي راه 2 بيساوي نفس الكلام، نقطة التأثير ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم، بس القوة الثانية بتأثر في نقطة اسمها نقطة ب، يبقى أنا هقول له 2.4 ناقص نقطة اللي بجيب حوالينها العزم اللي هي سالب 1.0. يلا بينا، 2 ناقص سالب 1 يبقى 3، 4 ناقص 0 يديني كام؟ 4. حلو. الخطوة اللي بعديها بجيب العزم حوالين الدال. ايه ده مش جبت العزم؟ هو ده عزم القوة الثانية يا بابا، اللي انا دلوقتي هقول له د اللي هو او ر اللي هو 3 و4 هيتضرب فيه القاف القوة الثانية اللي هي سالب 6.9. يلا بينا، الاتنين البعاد 3 في 9 ب27 ناقص الاتنين القريبين 4 في 6 بسالب 24. اجمعهم مع بعض سالب وسالب يبقى موجب. يلا بينا، هيديني كام؟ هيديني 51 عين. يلا اللي انا عملته مع 1 هعمله مع 2 هعمله مع 3. طولت يا مستر. حبيب قلبي انت ثانويه عامه بابا، انت ثانويه عامه رايح، انا ميت على 60 من 60 باذن الله احنا مش هنخلص غير على 60 على 60. يلا بينا، هجيب راه 3 بيساوي، يلا بيساوي ايه؟ قال لي نقطة التأثير اللي هي كام؟ سالب 3.6 ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم، بجيب العزم حوالين كام؟ سالب 1 و0 ناقص طبعا. يلا سالب 3 ناقص سالب 1 يبقى سالب 2 فاصلة سالب 6 ناقص 0 يديني سالب 6. يلا في د بيساوي ايه؟ قال لي مستر ر اللي هي سالب 2 وسالب 6 في القوة اللي هي بكام؟ قال لي مستر القوة اللي هي 6 وسالب 9. يلا بينا، عشان اشتغل هقول له ايه؟ الاتنين البعاد هيدوني 18 ناقص الاتنين القريبين سالب 36، سالب وسالب يبقى موجب، هيديني كام؟ 54. قال لي اديني 54. طب هو عايز ايه؟ قال لي مستر انا عايز دلوقتي هروح اجيب العزم المحصل، هقول له ايه؟ سالب 10 زائد 51 زائد 54 طلع معايا 95 عين. اشطب على الاختيارات عندك، هي طلعت كام؟ 95 كام؟ 95 عين. طيب السؤال اللي بعده يقول ايه؟ أسرة القوة ك1 ك2 ك3 في النقط أ وب وج على الترتيب، فإن مجموع عزوم هذه القوة حول نقطة تلاقي متوسطات المثلث. طب أنا دلوقتي في كل قوة بتأثر في نقط مختلفة، يبقى أنا هجيب العزم كم مرة؟ 3 مرات. بس ثواني، أجيب العزم حوالين إيه؟ حوالين مجموع العزم هذه القوة، مجموع عزم هذه القوة يبقى حول نقطة تلاقي المتوسطات المثلث. يبقى لازم حضرتك تكون بتعرف ازاي تجيب نقطة تلاقي متوسطات المثلث عشان تعرف تجيب العزم. طب نقطة تلاقي متوسطات المثلث اللي هي م بتساوي ايه؟ اكتب بقى عندك
نقطة تلاقي متوسطات أي معلومة بقولها أنت أولى بيها. نقطة تلاقي المتوسطات بيساوي إيه؟ قال لي مجموع سيجما يعني مجموع السين على التلاتة فاصلة مجموع الصاد على التلاتة. مجموع السين على التلاتة ومجموع الصاد على تلاتة. يبقى أنا دلوقتي عشان أجيب الميم اللي هي نقطة التلاقي أجمع السينات. السينة بكام؟ باتنين و5 يبقى 7. 7 وسالب 1 6. 6 على التلاتة يبقى كام؟ 2. اللي بعده هروح اجيب ايه مستر؟ مجموع الصادات على التلاتة. 1 و3 يبقى 4. 4 وسالب 7 يبقى سالب 3. سالب 3 على التلاتة يديني كام؟ سالب 1. يبقى انا كده جبت ميم ب2 وكام؟ 2 وسالب 1. يلا بينا هجيب العزم كم مرة؟ 3 مرات مع بعض. يلا اول مرة هجيب الره بيساوي ايه؟ نقطة التأثير ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم. نقطة التأثير 2 و1 ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم اللي هي 2 وسالب 1. 2 ناقص 2 أعطاني 0 فاصلة. يلا بينا 1 ناقص سالب 1 يبقى 2. هات بقى العزم حوالين مين؟ نقطة تلاقي المتوسطات بيساوي ر بصفر و2 في نقطة أو في القوة اللي هي بكام؟ ب2 و3. يلا الاتنين البعاد 0 في 3 يديني 0 ناقص الاتنين القريبين 4. 0 ناقص 4 يبقى سالب 4 عين. يبقى سالب 4 عين. خش يلا على اللي بعده. هات ره التانية بيساوي دي ره الأولى. نقطة التأثير ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم. سالب 1 أطرح منها 2 أعطاني سالب 3 فاصلة. 3 أطرح منها سالب 1 هيديني كام؟ 4. وبعدين هات العزم حوالين نقطة التلاقي ر اللي هو سالب 3 و4 في قاف اللي هي بكام؟ ب4 وسالب 5. يلا بينا الاتنين البعاد. مين الاتنين البعاد؟ سالب 3 في سالب 5 يبقى 15 ناقص الاتنين القريبين هيديني 16 فطلع معايا سالب 1 عين. طلع معايا كام؟ سالب 1 عين. اخر واحده بقى ر 3 بيساوي 5 ناقص 2 هيديني 3 فاصلة. سالب 7 ناقص سالب 1 هيديني سالب 6. يلا هات العزم حوالين نقطة التلاقي. قلنا ايه؟ ر ب3 وسالب 6 في قاف اللي هي بكام؟ قال لي قاف التالتة بسالب 1 و2. الاتنين البعاد 6 ناقص الاتنين القريبين قال لي برضه 6. 6 ناقص 6 يديني كام؟ 0 يعني مفيش عزم. 6 ناقص 6 يبقى كام؟ 0 يعني مفيش ايه؟ مفيش عزم. حلو كده. يلا بينا عايز ايه بقى؟ قال لي انا عايز مجموع العزوم. عاوز العزوم كله. فانا هقول له ده سالب 4 وده سالب 1 يبقى سالب 5 و0 يبقى سالب 5. يبقى انا هختار في الاختيارات سالب 5 عين اللي هي الاجابه رقم ج. سؤال طول معايا بس حلو. جميل فكرته حلو. طيب يلا أسرت قوة قاف واحد في نقطة متجه الموضع. أيوة اكتب يا حبيب قلبي متجه الموضع يعني مديك الره جاهز. حتة ديناميكا كده يعني مديك الره جاهز. وقوة أخرى في نقطة متجه الموضع بتاعها يعني برضو مديني ره جاهز. فإن مجموع العزوم هذه القوة بالنسبة لنقطة الأصل. يلا بينا هجيب عزوم كم مرة؟ مرتين. ليه؟ لأن ده ليه متجه موضع وده ليه متجه موضع. يبقى أنا هروح أجيب العزوم الأول. يلا العزم الأول بيساوي ر اللي هو بكام؟ ب2 و2 هيتضرب في مين؟ في قاف اللي هو 2 و1. يلا الاتنين البعاد ب2 ناقص الاتنين القريبين ب4. 2 ناقص 4 يبقى سالب 2 عين. طيب واجيب العزم الثاني. يبقى ده كده العزم الاول وده كده العزم الثاني. متجه الموضع بتاعه سالب 2 و1. وهنا قال لي 5 و0 لان مفيش صوت. يلا الاتنين البعاد 0 ناقص الاتنين القريبين 5. 0 ناقص 5 يبقى سالب 5 عين. طب انا عايز العزمين مع بعض. يبقى انا هروح اختار الاجابه رقم د اللي هي كام؟ بسالب 7. طيب كلام زي الفل جميل.
يلا السؤال رقم 10. واحده واحده يا بابا، انت معاك ملخصاتك حاجاتك، حل بايدك. يا سلام لو انت اصلا مراجعها، وقف الفيديو وحل انت، وقف الفيديو وحل انت. انا بص، انا بديك كل فكره او كل سؤال يعني غير السؤال اللي فات، كل سؤال غير اللي قبليه، تمام كده، عشان امر معاك على افكار كتير. واحده واحده مع بعض. يلا أسرة قوة ب3 وكاف. حلو، ده في رمز في القوة، الكلام يلا بدأ يحلو. فإذا كانت النقطة 3 و2 وكان عزم هذه القوة بالنسبة للنقطة ب يساوي 8، يعني هو أعتقد إيه؟ العزم، وعايز إيه؟ قاف. أشتغل إزاي؟ نفس خطوات العزم العادية. أنت عشان تجيب العزم أول حاجة بتروح تجيبها، قال لي أول حاجة بجيبها ر. طب ر بتساوي إيه؟ نقطة التأثير ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم، يعني 3 ناقص 2 هيديني 1. 2 ناقص 4 هيديني -2. وبعدين الخطوه اللي بعديها بروح اجيب الايه؟ العزم. العزم بيساوي ر اللي هو 1 وسالب 2. طبعا انا بجيب العزم حوالين ب. في قاف، قاف اللي هي بكام؟ ب3 فاصلة كاف. يلا بينا نشتغل. عايز ايه؟ قال لي مستر الاثنين البعاد، 1 في كاف بكاف ناقص الاثنين القريبين، -2 في 3 يبقى -6، سالب وسالب يبقى موجب. يبقى انا كده جبت العزم طلع بكاف زائد 6 اللي هو اصلا مديهولي بيساوي كام؟ 8. يبقى اساوي اللي انا جبته باللي هو مديهولي. خلص السؤال. يبقى اودي بعكس الاشاره، فالكاف طلعت معايا قيمتها 2. سؤال فكرته حلوه، سهل بس فكره، فسهل بس فكره. فانا جبت الجيم، الجيم طلعت معايا بكام؟ ب2. طيب السؤال اللي بعده. أسرة قوة ق في نقطة الأصل، فإذا كان القياس الجبري لعزم ق بالنسبة للنقطتين، يعني بالنسبة للنقطة دي وبالنسبة للنقطة دي، بيساوي كام؟ 8 و12. فإن عزم ق على الترتيب، فكر معايا واحدة واحدة. أنا بقول لك العزم حوالين ده ب9 والعزم حوالين ده ب12، يبقى أنت هتجيب العزم كم مرة؟ مرتين. مرة حوالين أ ومرة حوالين إيه؟ ومرة حوالين ب. يبقى تاني انت هتجيب العزم حوالين كام نقطة؟ نقطتين، لان هو مديلك كام عزم؟ عزمين. يبقى انت هتقسم كراستك نصين. مرة هنا هقول له العزم حول نقطة أ، وهنا هجيب العزم حول نقطة ب. العزم حول نقطة أ والعزم حول نقطة ب. بص بقى هنا أنا عايز أصلح لك حاجة يمكن دماغك بتفكر فيها غلط. هو هنا بيقول لك إن القاف تؤثر في نقطة الإيه؟ الأصل. عايز أجيب العزم حوالين إيه؟ أ. حضرتك قلت نقطة الأصل الره هي نقطة التأثير. ثواني، ده أنا لو بجيب العزم حوالين نقطة الأصل يبقى الره هي نقطة التأثير. تمام كده؟ إنما المرة دي قال لي أنا بجيب العزم حوالين مين؟ أ. طب هعمل ايه يعني في ساعتها؟ يبقى ساعتها تجيب الره عادي جدا. يبقى حاله وحيده ما بتجيبش الره، هو نقطه التأثير على طول لو قال لي العزم حول نقطه الاصل. انما هنا ما قالش العزم حول نقطه الاصل، قال لي تؤثر في نقطه الاصل. يبقى انا هشتغل ازاي؟ ر نقطه التأثير 0 و0. يلا يبقى انا دلوقتي هجيب ايه؟ قال لي مستر الره دلوقتي 0 وايه؟ 0 و0. ده مين؟ ده بالنسبه لي نقطه التأثير. هطرح منها نقطه أ اللي هي بكام؟ ب3 و0. لو انا طرحت فهيديني كام؟ هيديني -3 و0. يبقى العزم بيساوي ر اللي هو -3 و0 في ق. طب انا ق مش معايا، ايه رايك لو انا فرضت القاف أ وب، فرضت القاف س وصاد، فرضت القاف لام ونون، فرضت القاف لام اي رمزين انت عايزهم، بس بلاش أ وب عشان لان المساله في أ وب. طب ما تخليها س وصاد يا مستر. ماشي، يبقى س وايه؟ وصاد. هقول له ايه؟ الاثنين البعاد -3 في صاد يبقى -3 صاد ناقص الاثنين القريبين 0 في س يبقى 0. يبقى العزم حوالين أ بكام؟ ب3 صاد. وانت او السؤال عطاهولي بكام؟ ب9. يبقى -3 صاد بيساوي ال9. هقسم هنا على -3، اقسم هنا على -3، يبقى معنى كده ان الصاد بتساوي 9 على -3 يديني -3. كده انا جبت الصاد بتاعت القوه، ناقصني الايه؟ السين. بص كده الصاد هنا ب3، الصاد هنا ب5، الصاد هنا ب4، الصاد هنا ب3 بس. فانا لو بني ادم ذكي عايز اوفر وقت في امتحان، فانا عرفت الاجابه رقم د اصلا لان الصاد ب3. طب لو انا عايز اكمل اتاكد اروح اجيب السين. ماشي، روح هات العزم حوالين ب. ازاي؟ اجيب ر اللي هي 0 و0 ناقص النقطه اللي بجيب حوالينها العزم 0 و3. يلا 0 ناقص 0 ب0، 0 ناقص 3 -3.
يبقى العزم بيساوي، يلا بينا، العزم بيساوي ايه؟ نقطة التأثير صفر وسالب 3. وبعد كده النقطة اللي بجيبها أو القوة اللي هي بكام؟ بس فاصلة، ما تقولش صاد بقى، ما أنا عرفت إن الصاد بسالب 3. حلو. الاتنين البعاد صفر ناقص الاتنين القريبين سالب 3 س. سالب يبقى موجب، يبقى 3 س بس. وحضرتك قلت ان العزم حوالين ب بكام؟ ب 12، يبقى انا هساويها بال 12. اقسم هنا على 3، اقسم هنا على 3، يبقى معنى كده ان السين بتساوي 12 على 3، يبقى فيها كام؟ 4. يبقى انا اهو السين ب 4 والصاد بسالب 3. وصلت الفكره؟ انجز يا بابا، وقت في امتحان. انا قلت لك عدوك في الامتحان هيبقى الوقت، عدوك في الامتحان هيبقى الوقت، فحاول تنجز وقتك في الامتحان، وحاول تحل بايدك كتير عشان لما بايدك ما تتفرجش عليا وانا بحل بس، كده ما استفدتش حاجه. استفدت ان انت شفت افكار، طب انت حليت افكار مش قوي، فركز يا بابا بالله عليك في الحاجات الصغيره دي. بص هنا، ق توازي أ ب، اكتب عندك ق لما بتوازي أ ب يبقى العزم حوالين أ بيساوي العزم حوالين ب. يبقى لما الق تكون بتوازي أ ب يبقى العزم حوالين أ قد العزم حوالين ب. طب بيقول لي ان الألف والب ب 12، طب هم مش قد بعض، يبقى ده 6 وده 6. طب انت عايز أ بس، يبقى انا هقول له الاجابه 6. خلاص السؤال بمجرد ان انا عارف المعلومه. ماشي، اللي بعده. إذا كان ق ب7 وسالب 3 ص، فإن إيه؟ عزم حوالين أ بيساوي العزم حوالين ب. نفس المعلومة بس بطريقة تانية. يلا بينا. العزم بيساوي العزم، يبقى هقول له يبقى القاف ماله؟ بتوازي مين؟ أ ب. القاف بتوازي أ ب. طيب لما القاف تكون بتوازي أ ب، حتة تالتة إعدادي كده، يلا كمل بقى المعلومة. يبقى ميل، يلا ميل ق بيساوي ميل أ ب. الميل بتاع القوة بيساوي ميل أ ب. طب هو عايز ميل أ ب، ما انا معيش أ ومعيش ب، يبقى هو ميل القاف. طب هو انا بجيب ميل القاف ازاي؟ قال لي بتقسم الصاد على السين. بتقسم ميل القاف ازاي؟ بقسم الصاد على السين. هي الصاد بكام؟ سالب 3، السين بكام؟ ب7، يبقى سالب 3 على 7 اللي هي الاجابه رقم ج. طب لو عكست، اعطيتك أ ب وعايز ميل قاف، هتقول لي حاضر. الميل أ ب في حته ثالثه اعدادي هنقول له فرق الصادات على فرق السينات. فرق الايه؟ الصادات على فرق الايه؟ السينات. ده ميل لو هو مديني نقطه أ ونقطه ب وعايز الميل. طيب إذا كان ق ب3 وم حيث ق تمر بنقطة الأصل، وكان خط عمل ق يوازي أ ب حيث أ ب2 و1 وب ب3 و2، عايز م نفس اللي أنا قلت لك من شوية. طالما يا مستر بتوازيه يبقى الميل قد الميل، صح كده؟ صح كده. طب ميل القاف صاد على السين، يعني م على 3 يساوي ميل أ ب فرق الصادات على فرق السينات، يعني هطرح الصادات 2 ناقص 1 يديني 1، واطرح السينات 3 ناقص 2 يديني 1. طيب اضرب مقص م في 1 بم، 3 في 1 ب3. شايف معلومة جبت عليها كام سؤال؟ شايف معلومة عرفتها جبت عليها كام سؤال؟ يبقى أنا هقول له إن الميم ب3 خلصت وجبت الميم ب3. معلومة، بس المعلومة ترجمتها لثلاث حاجات او ترجمتها لكذا حاجه، يبقى انا لازم لما اجي اخد المعلومه اعرف هيسالني عليها ازاي. ما هو انا ذاكرت حليت، لا طب ما انا ما اعرفش المعلومه دي هيسالني عليها ازاي. طب لو حليت عليها فكره، طب ما ممكن يسال عليها فكره ثانيه، ممكن يسال فكره ثالثه، فكره رابعه، ممكن المعلومه يبقى عليها كذا فكره. طيب نمسح نقلب، يلا. إذا كان ق متجه عزمها بالنسبة للنقطة 3 و5 6، ومتجه عزمها بالنسبة للنقطة ب سالب 6، فإن خط العمل ق يمكن أن يمر. ركز بقى مع الحتة دي. هو هنا العزم بكام؟ ب6. حلو. هنا العزم بكام؟ بسالب 6. يعني ايه؟ قال لي يعني بيساووا بعض بس بعكس الايه؟ الاشاره. طب طالما بيساووا بعض بعكس الاشاره، ركز بقى معايا في الحته دي. يبقى القاف تنصف أ ب. يبقى دي المعلومة تانية. يبقى في معلومة أولى بتوازيها، هنا بتنصفها. إمتى؟ لما العزوم يكون حول أ بيساوي سالب العزوم حول ب.
يبقى العزوم حول أ بيساوي سالب العزوم حول ب، يبقى القاف بتنصف، القاف بتنصف مين؟ أ ب. طيب بص لي هنا، قال ايه؟ ق متجه عزمها بالنسبه للنقطه 3 و5 وبالنسبه للنقطه -1 و5، صح كده؟ يعني انت بتقول ان القاف بتنصفها، صح كده؟ القاف بتنصفها، يبقى انا هروح اجيب المنتصف. طب المنتصف بيساوي ايه؟ قال لي المنتصف بيساوي مجموع السينات على الاثنين مجموع الصادات على الاثنين، ولو مش عارفها اكتبها، لو مش عارفها اكتبها، مجموع السينات يا حبيب قلبي مقسوم على الاثنين مجموع الصادات مقسوم على الاثنين. فاكر نقطة تلاقي المتوسطات؟ ايوه يلا، مجموع السينات على الثلاثة مجموع الصادات على الثلاثة. يلا 3 و1 يبقى 2. حلو. 5 و5 يبقى، قال لي 5 و5 يبقى 10. 2 على 2 فيها الواحد، 10 على 2 فيها الخمسة. عدل في مذكرتك خلي دي 5 وروح اختارها. يبقى النقطة كام وكام؟ النقطة طلعت معايا 1 وكام؟ و5. يبقى المنتصف 2 على 2 فيها الواحد، 10 على 2 فيها الخمسة. يبقى النقطة كام وكام؟ 1 و5. طيب اللي بعده. يلا. إذا كان خط عمل ق ينصف أ ب، أ ب3 و1 وكانت القوة تؤثر في النقطة 1 و4، فإن العزوم حول ب. أجيب العزوم حول ب؟ أنا معيش يا مستر نقطة ب أصلا عشان أجيب العزوم، ده هو مديني إيه؟ قال لي مستر مديني نقطة د. هنا بيقول لي كانت القوة تؤثر في د وأعطاني أ وعايز العزوم حول ب. هو مش العزوم حول ب بيساوي نقطة التأثير اللي هي 1 و4 ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم اللي هي ب؟ أيوه. طب أنت ما عطتنيش ب، ما هو أنت خدت بالك من معلومة إن طالما بينصف أ ب يبقى العزوم حوالين أ بيساوي العزوم حوالين ب بس بالسالب، يعني بعكس الإشارة. يعني أنا ممكن أجيب العزوم حوالين أ وبعد كده أغير الإشارة. بص كده الفكرة التانية على نفس المعلومة، تمام؟ يلا بينا. يبقى أنا هروح أجيب نقطة التأثير 1 و4 ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم اللي هي 3 و1. يلا بينا. 1 ناقص 3 -2، 4 ناقص -1 يديني 5. يبقى أنا دلوقتي هروح أجيب العزوم حوالين مين؟ قال لي العزوم حوالين أ، لأن أنا معايا نقطة أ. ب2 و5 في ق اللي هي 1 و1، الاثنين البعاد -2 ناقص الاثنين القريبين 5، -2 ناقص 5 7 عين. ده العزم حول أ. يبقى ب غير الإشارة، ده -7 يبقى حوالين ب يبقى كام؟ 7 بس يا مستر، 7 بس اللي هي الإجابة رقم كام؟ أ. شايف كاتب لك -7 بيوقعك ازاي؟ شايف الشرير؟ شايف؟ يلا. تؤثر القوة ق، السؤال رقم 17 -3 و2 وكان عزمها، يلا بينا، كان عزم القوة حول النقطتين ب3 و1 ج -1 و4 يساوي 28. يعني العزم حول ب 28 والعزم حول ج ب 28. عايز ايه؟ انا عايز القاف، نفس اللي احنا حليناها قبل كده من كام سؤال لو انت فاكر. يبقى انا قلت له هشد كراستي نصين، اول مرة هروح اجيب العزم حول أ وتاني مرة هروح اجيب العزم حول ب، والعزم حول أ بعد ما هجيبه اساويه بال 28، والعزم حول ب او حول ج بعد ما هجيبه برضه هجيبه بكام؟ 28. يبقى هنا مش أ وب. يلا هنا هجيب العزم حول مين ومين؟ حول ب وحول ج. يلا بينا. اول حاجة بنروح نجيبها هي الر بيساوي ايه؟ نقطة التأثير اهي ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم اهي، -3 ناقص 3 يديني -6 فاصلة 2 ناقص 1 يديني 1. بعد كده بروح اقول له ان العزم بيساوي العزم حوالين مين؟ العزم حوالين ب بيساوي ايه؟ ر اللي هو -6 و1 في ايه؟ في القوة ذات نفسها. القوة ذات نفسها بكام؟ قال لي يا مستر معرفهاش، يبقى س فاصلة ص. يلا الاثنين البعاد -6 ص ناقص الاثنين القريبين س. ده مين؟ ده العزم، وهو اصلا عطولي بكام؟ 28. مستر هو ده 28 ولا ده 28؟ قال لك بص العزم حول كل من النقطتين، يعني حوالين النقطتين، يعني حوالين دي لوحدها ودي لوحدها
بس الاتنين بيساووا بعض، بيساوي ال 28. يبقى انا جبت العزم ده طلع معايا ب 28. طيب هروح اجيب حول ايه؟ حول ج. يلا بينا مع بعض. اجيب حول ج، اول حاجه بروح اجيبها ر. نقطة التأثير سالب 3 ناقص سالب 1 هيديني سالب 2. 2 ناقص 4 يبقى سالب 2 برضه. يلا مع بعض. يبقى العزم حول ج بتساوي، يلا ر بسالب 2 وسالب 2 في ق معرفهاش س وايه وصاد. فاكر هناك جبت واحده اعطتني الصاد، جبت واحده اعطتني السين، بس هنا للاسف اعطاني معادله فيها صاد وسين فانا مش عارف. فانا هنا لما هاجي احل هقول له يلا بينا. الاثنين البعاد سالب 2 صاد ناقص الاثنين القريبين سالب 2 س، سالب وسالب يبقى موجب. ده العزم اللي هو بيساوي 28. طيب عايز احل المعادلتين دول بحيث ان انا اجيب الصاد والسين. اعمل ايه؟ قدامي حاجه من الاثنين، يا اما اشتغل على طول بالاله، يا اما اشتغل على طول بالاله مود 5 1 واحط المعاملات وهي تطلع لي الصاد والسين، يا اما اروح ماسك المعادله دي ضاربها في 2. اضرب كده في 2 يبقى سالب 12 صاد سالب 2 س بتساوي كام؟ 56. طب ليه يا مستر؟ قال لي لان انا عايز اشد خط واكتب بالجمع، ففي الحاله دي سالب 2 صاد راح مع موجب 2 صاد. فانا كنت عايز سالب 2 س مع موجب 2 س راحوا مع بعض، فانا كنت عايز ان السين والصاد يكونوا نفس الارقام بعكس الاشاره عشان بالجمع يطيروا مع بعض. فيتفضل هنا سالب 14 صاد يساوي، امسك الاله بتاعتي واقول له 28 ازود عليها 56 هيديني 84. اروح قاسمها بقى على سالب 14 فالصاد طلعت معايا بسالب 6. فانا جبت الصاد طلعت بكام؟ بسالب 6. ناقصني مين؟ السين. اجيبها ازاي؟ هعوض هنا او هعوض هنا. طب اعوض هنا عشان دي كانت بالموجب، او اعوض هنا واشيل السالب مفيش مشكله. سالب 6 في سالب 6 اعطاني 36 ناقص س بتساوي 28. ودي سالب 36 بعكس الاشاره فسالب س بتساوي سالب 8. السالب راح مع السالب يبقى الس ب 8. فين الس ب 8؟ فين الس ب 8 اهي واهي. طب فين الصاد بسالب 6 اهي. يبقى الاجابه بالنسبه لي هي رقم ب. شايف نفس الفكره بس باختلاف طريقه الحل، بس انا عارف طريقه الحل فانا هنزل بالحل ايا يكن اللي قابلني بقى. انا طالب ثالثه ثانوي المفروض العلم رياضه، فما يقابلني معادلتين مع بعض دي مش مشكله. احنا بنحله اصعب، احنا احلى من كده بكتير يا شباب. يلا اللي بعده. اذا كان عزم القوى الف حول الف يساوي عزمها حول ب، لسه قايلينها دي سهله دي اهي، حول ب، يبقى انا على طول اقول ايه؟ يوازي. سؤال هديه في الامتحان اهو لو جه يعني. اذا كان عزم الف يساوي سالب عزم ب، سالب يعني ايه؟ يناصف. لو جه يعني يلا يناصف. إذا كان ق واحد توازي ق 2 ويعملان في نفس الاتجاه، ق واحد بيساوي س وسالب 2 ص، ق 2 ب4 جذر 5. عايز ق 2، اكتب دي عندك، اكتب دي عندك. أنا لسه عارف إن يوازي يعني ميل ق واحد بتساوي ميل ق 2، صح كده؟ صح كده. فهنا الميل سالب 2 على الواحد بسالب 2، سالب 2 على الواحد بسالب 2، سالب 8 على 4 سالب 2، 8 على السالب 4 سالب 2، سالب 8 سالب 4 2. يبقى انا كده استبعدت ابتدائي. بس برضه ما انا مش عارف. خد معلومه ثانيه بقى. يبقى معيار، ركز بقى، معيار ق واحد بيساوي كاف في معيار ق 2. معيار ايه؟ ق واحد بيساوي كاف من كاف ثابت، وفي نفس الوقت ق واحد بتساوي كاف 2 كمتجه. يبقى ركز بقى هنا. قال لي يا مستر يبقى المعيار قد المعيار بس مضروب في رقم، والمتجه قد المتجه بس مضروب في رقم. طيب هو في السؤال ماله؟ هو عايز المتجه بس ولا معايا كاف ولا معايا ق 2. يبقى تاني انا معايا ق واحد ايوه، بس ولا معايا كاف ولا معايا ق 2، فانا مش هقدر اشتغل هنا. طب هنا قال لي انا معيار ق 2 واقدر اجيب لك معيار ق واحد من هنا، فناقصني الكاف اقدر اجيبها. يبقى هنا انا هعمل ايه؟ قال لي يا مستر معيار ق واحد هروح اجيبه جذر
1 أس 2 بواحد زائد 2 أس 2 بأربعة، يبقى المعيار هنا جذر 5 بيساوي كاف في أعطاني معيار قاف 2 اللي هو بكام؟ ب4 جذر 5. بص كده جذر 5 راح مع جذر 5. اتفضل هنا 4 كاف يساوي الناحية التانية ما تفضلش حاجة يبقى 1. هقسم على 4 يبقى الكاف بكام؟ يبقى الكاف بربع. يبقى معنى كده إن معيار قاف 1 بيساوي ربع معيار قاف 2. يعني معنى كده إن قاف 1 اللي هي ب1 وسالب 2 بتساوي ربع قاف 2. طب انا عايز قاف 2 بس، يبقى هضرب المسألة في الكام؟ في الأربعة عشان اخلص من الربع. يبقى قاف 2 بيساوي هنا 4 وهنا سالب 8، ضربتهم في 4 يبقى 4 وسالب 8 اللي هي الإجابة رقم ب. يبقى انا اكتب عندي إذا كان قاف 1 بيساوي يوازي قاف 2 1 و2 و3. مين هما؟ قال لي ميل الأولى بيساوي ميل الثانية، بس أنا عايزك تكتب لي الاثنين دول جنب بعض بدل 2 و3 لأن دول بيتحلوا مع بعض في سؤال واحد. يعني بص أنا كنت ينفع أستخدم دي بس، كنت ينفع أستخدم دي بس، فأنا أكتبهم لي جنب بعض. معيار بيساوي كاف في معيار ومتجه بيساوي كاف في متجه. كاف دي هي كاف دي. بص لو أعطاني المتجهين قال لي لا هو مش هيديني المتجهين. هو السؤال ده دايما لما يجي هتبدأ بالمعيار تجيب الكاف وبعد كده تنقل على المتجه. يعني السؤال ده لما يجي دايما هيجي زي ما هو موجود كده. بص كده اجيب المعيار وهو هيديني معيار فانا جبت منه كاف. دايما بص انا الكلمه اللي انا بقولها هيديني معيار وانا هجيب معيار واجيب من بعد كده الكاف واروح اعوض هنا اشوفه بقى هو كان عايز كاف 1 ولا كان عايز كاف 2 او كان عايز القوه الاولى ولا عايز القوه الثانيه. مش شباب؟ إذا كان قاف تعمل في اتجاه أ ب حيث أ وب. إذا كان قاف كمعيار بيساوي 15 عايز قاف كمتجه اكتب اكتب اكتب. يلا هكتب ايه؟ قاف كمتجه بيساوي معيار القاف في معيار القاف في هي تعمل في ايه؟ في أ ب يبقى أ ب على معيار أ ب. طب لو بتعمل في ج د يبقى ج د على معيار ج د. طب لو تعمل في لام نون يبقى لام نون على معيار لام نون. يعني دي ثابته على حسب هو بيعمل في مين، راح منين لفين. يبقى أ ب على معيار أ ب، ج د على معيار ج د، لام نون على معيار لام نون وهكذا. طب المعيار معايا بكام؟ ب 15 في أ ب عشان اجيبها قال لي يا مستر أ ب انا فاكر أ ب بيساوي ب ناقص أ. أ ب بيساوي ب ناقص أ. يلا بينا. يبقى 0 ناقص 3 يديني سالب 3 فاصلة سالب 4 ناقص 0 يبقى سالب 4. يبقى أنا دلوقتي هقول له ده بسالب 3 فاصلة سالب 4 على معياره يبقى جذر ده تربيع ب9 زائد ده تربيع ب16 يبقى 5. أقول لك على معلومة مني لإخواتي الصغيرين لحبايبي إيه هي؟ دايما هتلاقي من هنا وهنا في علاقة في اختصار. ايه هو الاختصار؟ قال لي بص انا ممكن هنا اقسم على 5 فيها الواحد واقسم على 5 فيها 3. يعني دايما هتلاقي في اختصار ما بين ده المعيار والمعيار، دايما هتلاقي في ما بينهم اختصار. يبقى ق كمتجه بيساوي 3 في الكلام ده. يعني 3 في سالب 3 بسالب 9، 3 في سالب 4 سالب 12. يبقى سالب 9 وكام؟ وسالب 12. فين سالب 9 وسالب 12؟ قال لي الاجابه رقم د. طيب سؤال رقم 22 بقى مستر بيقول لي عايز القياس الجبري لعزم القوة 40 حول نقطة واو. طيب بشتغل ازاي؟ قال لي مستر دي اشكال. ايوه بشتغلها ازاي؟ قال لي بص اي حاجة في الدنيا قال لي او العزم دايما بيساوي قال لي بيساوي موجب او سالب ق في لام. من القاف؟ قال لي القاف دي القوة. لام؟ قال لي اللام ده هو البعد العمودي. اللام قال لي اللام ده هو البعد الايه؟ العمودي. لام هو البعد العمودي. يبقى انا لو عايز العزم هقول له ان العزم بيساوي موجب او سالب قاف في مش لاقي بعد عمودي يا مستر. قال لي اضرب البعد العادي في جاه الزاويه. اضرب البعد العادي في جاه الايه؟ الزاويه. طب يا مستر يعني ايه؟ قال لي يا مستر يعني انا دلوقتي لو انا عندي دلوقتي ادي القوه وده بالنسبه لي البعد العمودي وعاملين مع بعض وده بالنسبه لي بعد وعاملين مع بعض زاويه غير ال90 يبقى انا هضرب البعد العادي في جاه الزاويه دي. طب يا مستر ايه؟ امتى يبقى بالموجب وامتى يبقى بالسالب؟ موجب لو القوه ماشيه عكس عقارب الساعه، سالب لو القوه ماشيه مع عقارب الساعه. يعني انا دلوقتي لو انا بجيب السؤال ده هبص على 40 عشان تروح للنقطه. بص بطلع من السهم. بطلع منين؟ من السهم عشان امشي كده. فانا مشيت كده
كده، مشيت ازاي؟ قال لي مشيت مع عقارب الساعه، يبقى سالب القوه اللي هي ب 40. البعد اللي هو مديهولي ده عامل زاويه مقدارها كام درجه؟ 90، يبقى بعد عمودي، يبقى انا هضرب في البعد على طول اللي هو كام؟ 30. سالب 40 في 30 قال لي يديني سالب 1200 اللي هو الاجابه رقم ب. كمل. هنقوله دلوقتي. بيقول ايه؟ قال يا مستر بيقول لحضرتك القياس الجبري لعزم القوة 40 اهو. يلا بينا. ال 40 هتمشي ازاي؟ قال لي يا مستر ال 40 هتمشي كده، بس ثانية واحدة. ايه؟ بلاش تخلي القوة داخلة للنقطة، خليها طالعة. تاني، بلاش تخلي القوة داخلة، خليها ايه؟ طالعة. يعني انا دلوقتي همسك القوة دي اروح ماددها كده. اهي القوة اللي هي كام؟ 40. اهي القوة اللي هي كام؟ 40. ايه كمان؟ قال لي مستر هي مش دي كلها زاوية مستقيمة؟ ايوه دي 5 وكام؟ و40. هيتفضل لي هنا 135. عملت ايه؟ طرحت من 180. طرحت من كام؟ من 180. ماشي، اشتغل يلا هات العزم. ده بيمشي ازاي؟ ده بيمشي كده. كده يعني ايه؟ قال لي كده يعني مع عقارب الساعة، مع عكس عقارب الساعة، يبقى 40 بالموجب. في هل ده بعد عمودي؟ قال لي لا ده بعد عادي. طالما بعد عادي بستخدمه بس بضرب في جهة زاوية، بستخدمه بس بضرب في ايه؟ في جهة زاوية. يبقى 30 في جهة الزاوية اللي ما بينهم اللي هي كام؟ 135. طيب حسبتها بالآلة طلع معايا عدد عشري. هجرب الاختيارات واللي يطلع معايا نفس الرقم العشري ده يبقى ده الاختيار الصح. طيب هتطلع معايا سالب 600 جذر 2. واحد تاني ما طولش القوة، فايه اللي حصل؟ قال لي راحت طلعت معاه 600 جذر 2 بالموجب. يبقى تطويل القوة دي غير معايا الإجابة. يبقى تخلي بالك بجيب العزم لو قوة طالعة من النقطة مش داخلة لها، طالعة من النقطة مش داخلة لها. خلي بالك من الحتة دي عشان تفرق. طيب بص يا بيبي، القياس الجبري لعزم القوة 40. القياس الجبري لعزم القوة 40. ببص كده لقيت ايه؟ لقيت ده البعد العمودي صح؟ بس في حته مايله وفي حته مش مايله. بص يا بابا، لو انا رسمت الرسمه بتاعتي اهي، ادي اهو، بعد كده قوه مايله، بعد كده نزلت هنا القوه اهي. بكام القوه دي يا عم؟ القوه دي ب 40. الحته دي اللي هي بكام؟ ب 20. ده بكام؟ ب 10، واعطاني ان الزاويه دي ب 20. طيب عايز ايه؟ انا عايز البعد العمودي. لو انا بصيت فالسؤال، بص البعد العمودي اهو صح كده، اهو عامل زاويه كام درجه؟ 90. بس ياه لو انا كان معايا الحته دي بكام كان زمانها خلصت يا مستر. طيب تقدر تجيبها؟ اقدر اجيبها. ازاي؟ كنا قايلين في اول الوحده ان انا لو عندي مثلث حلو كده شبهك، معايا الوتر ومعايا هنا سيتا، عشان اجيب الضلع المقابل، الضلع الايه؟ المقابل، بقول الوتر مضروب في جا سيتا. الوتر مضروب في جا سيتا. طب عشان اجيب الضلع المجاور فانا هقول له ان المجاور بيساوي الوتر في جتا سيتا. الوتر في ايه؟ في جتا سيتا. يبقى هنا لما هاجي احل قال لي انت عايز الحته دي، ايوه الحته دي جنب الزاويه، يبقى ده الوتر اللي هو 10 في جتا 20. قدرت اجيب الحته دي. فلما هاجي اشتغل واقول له البعد العمودي فهقول له 20 ازود عليها 10 جتا 20، لان البعد العمودي هو الجزء ده زائد الجزء ده، واروح ضربه في الايه؟ في القوه. طيب الضرب هنا ضرب عادي، انا بتعامل مع معيارات، فالضرب هنا ضرب ابدالي عادي. القوه ماشيه كده صح؟ يعني مع عقارب الساعه يبقى 40 ولا سالب 40؟ سالب 40. فانا همسك آلتي الجميله العزيزه هقول له في قوس 20 زائد 10 في كوزين 20 واقفل القوس في كام؟ في سالب 40. طلع معايا كام؟ سالب 1175 و88 من 100 اللي هي الإجابة رقم كام؟ الإجابة رقم د. طيب السؤال اللي بعده بيقول لك ايه؟ عايز القياس الجبري لعزم القوة 12. طيب لو انا بصيت، بص كده القوة في زاوية، ايوه انت عايز البعد اللي هنا اللي هو الواو صح؟ ايوه. طب في بعد عمودي يوصلك من القوة الواو على طول؟ قال لي لا ده في بعدين. فمعنى كده ان انا ما اقدرش استخدم البعد العادي في جهه الزاويه. طب الزاويه دي ايه لازمتها؟ الزاويه دي في الحاله دي هتبقى لازمتها ان انا بحلل القوه. يبقى انا كده بص معايا، لو في بعد عادي في جهه الزاويه خلاص شكرا، بس هنا ما فيش بعد عادي، فالزاويه دي بتستخدم لتحليل القوه. طب بحللها ازاي؟ قلنا اللي ناحيته الزاويه بيبقى القوه في الجتا
30 والناحية التانية بيبقى القوة في جا 30. يبقى اللي من ناحيته الزاوية بيبقى جتا واللي من الناحية التانية بيبقى جا. يبقى كده بقت كام قوة؟ قوتين. يبقى اجيب كام عزم؟ عزمين. طب بص عشان هقول لك على حاجة حلوة. ايه يا مستر؟ انت حلو لوحدك. بص كده عشان احل وما اغلطش، عشان احل ما اغلطش، بالله عليك هات لي مسطرة، هات لي مسطرة وحطها على القوة. هات لي مسطرة وحطها على القوة. القوة دي ماشية كده. أيوه ماشية كده. يعني إيه يا مستر؟ قال لي يعني عكس عقارب الساعة. يبقى موجب 12 جتا 30. حلو. في إيه؟ هات لي مسطرة، هات لي مسطرة. يلا بينا. المسطرة هيتحطت هنا. ففين البعد العمودي اللي ما بين المسطرة وما بين اهو؟ ده كده البعد العمودي اللي هو بيوازيها الناحية التانية 2. يبقى في 2. طب ده هيمشي كده. طب ده كده هيمشي كده. يبقى انا بطلع من السهم، بطلع من السهم لاقرب حاجة. طبعا انا مش هلف اللفة دي كلها، لاقرب حاجة للواو. طيب ده لما يجي يمشي كده يبقى سالب 12 جا 30 في البعد العمودي. لو حطيت مسطرتك فين البعد العمودي؟ قال لي ده كده البعد العمودي اللي هو بكام؟ قال لي اللي هو ب6 جذر 3. يبقى انا دلوقتي مسكت آلتي ضربت 12 كوزين 30 في 2 ناقص 12 ساين 30 في 6 جذر 3. طلع معايا كام؟ سالب 24 جذر 3. يبقى سالب 24 جذر 3. اللي بعده القياس الجبري. يلا بينا نفس الكلام. 26 بيقول لي القياس الجبري لعزم القوة 15 نيوتن حول النقطة واو يساوي. بص يا بابا ايه؟ انت مستر قلت لي ان القوه بتاعتي مالها؟ القوه بتاعتي ما بينفعش تبقى داخله، لازم تبقى طالعه. يبقى انا هطول القوه كده. يلا بينا. هعمل ايه؟ هطول القوه. فانا هطول القوه. فالقوه بالنسبه لي كانت هنا بكام؟ ب 15. بص يا بابا تعالى نتخيل ان ده كده خط. حلو. فالزاويه اللي هنا هي الزاويه اللي تحت هنا، لا الزاويه اللي هنا بالتقابل بالايه؟ بالراس. صح كده؟ يبقى دي سيتا بتاعتي، دي سيتا اللي انا هشتغل عليها. طب هو مش مديني زاويه، مديني مثلث. ما هو بالعقل انت دلوقتي لما تيجي تحلل ده فانت هتحللها كده، واحده بتبقى جتا وواحده بتبقى جا. بما ان دي السيتا فهتبقى 15 جتا سيتا. ما انا ما اعرفش السيتا بكام، فواحده واحده. وهنا يبقى 15 جا ايه؟ 15 جا سيتا. فانا من كمان شويه دي السيتا صح اهو، دي السيتا. حلو. دي 3 ودي 4 باستخدام نظريه فيثاغورس. يبقى دي كام؟ 5. هل انت محتاج السيتا ولا محتاج الجتا والجا؟ الجتا والجا. فانا دلوقتي هعوض عن الجتا والجا بتاعتها، هعوض عن الجتا والجا. فبيقول لي 15 جتا سيتا. اشيل الجتا والمجاور على الوتر، يعني في 4 على 5، فطلع معايا 20. طب هنا هشيل الجا المقابل على الوتر، يبقى في 3 على 5. يلا بينا. قال لي احنا هنا 15 على 5 فيها 3، 3 في 4 معلش دي ب 12. طب هنا 15 على 5 فيها التلاتة، 3 في 3 ب9. يبقى انا ارسم رسمه نضيفه. يلا ارسم رسمه نضيفه اهو. يلا لو رسمت وفي اهو ماشي. يلا بينا. يبقى انا كده عندي هنا قوتين. قوه اهي فين يا مستر؟ بكام؟ قال لي دي جبتها ب 12 بعد التحليل. وفي قوه هنا بكام؟ قال لي قوه هنا ب9. تمام. ومديني ان ده ب 4 متر ومديني ان ده ب 8 متر. عايز العزوم هنا. طيب هشتغل ازاي؟ واحده واحده مع بعض. ال 12 هتمشي ازاي؟ قال لي يا مستر ال 12 هتمشي كده كده. يعني ايه؟ يعني عكس عقارب الساعه. يبقى موجب 12 موجب 12 12. هو في مشكله في الاثنين؟ 12 في. يلا بينا. قال لي حطيت المسطره بتاعتي لقيت ده البعد العمودي اللي هو 4.
حلو. وده كمان هيمشي كده، يعني هو كمان عكس عقارب الساعة، يبقى موجب كام؟ 9 في البعد العمودي، حطيت المسطرة بتاعتي، ده البعد العمودي اللي هو 8، يبقى 12 في 4 ب 48 و9 في 8 ب 72، يبقى مجموعهم طلع معايا 120 اللي هي الإجابة رقم إيه؟ ألف. طيب اللي بعده القياس الجبري. هنا مستر ايه؟ هنا القوة طالعة، حلو الكلام، بس في زاوية، تمام. الزاوية دي هل في بعد عمودي عشان استخدم جهاز زاوية؟ لا، يبقى الزاوية دي مديها لي، تمام الكلام مظبوط، مديها لي عشان التحليل. يبقى انا هنا هحلل ازاي؟ 60 جتا 45 وهنا هحلل 60 جا 45 وبعدين ابدا بقى اشتغل يا حبايب قلبي. ده هيمشي كده، ده هيمشي كده، يعني مع عقارب الساعة يبقى سالب 60 جتا 45 في البعد العمودي. حط مسطرتك فين البعد العمودي؟ ده اللي هو 10. طب ده هيمشي كده، هيمشي كده يعني عكس عقارب الساعة، يبقى موجب 60 جا 45 في البعد العمودي. فين البعد العمودي؟ 12. يلا بينا نشتغل. هقول له ايه؟ سالب 60 كوزين 45 في 10 زائد 60 ساين 45 في 12. طلع معايا كام؟ قال لي طلع معايا ب 84.8. اجي اعمل ايه؟ اجرب الاختيارات. طلع معايا عدد عشري، فانا هعمل ايه؟ اجرب العدد العشري في الاختيارات. طيب لو انا جربت الاجابه رقم ج 60 جذر 2، قال لي 60 جذر 2 طلع معايا نفس الناتج العشري، يبقى الاجابه بالنسبه لي هي الاجابه رقم ايه؟ الاجابه رقم ج. طيب بص معايا 28 يقول لي معيار عزم، معيار، يعني انا اصلا هستبعد ب وهستبعد د، يبقى يا الف يا ج. معيار عزم 70، لو انا بصيت على 70 اهو، صح كده؟ ايوه. عايز ايه بقى؟ قال لي يا مستر ال70 هيمشي كده، حلو كده، ال70 ماشي كده يعني مع عكس عقارب الساعه، يبقى سالب 70 في البعد العمودي. قدامك حاجه من الاثنين، ايه هي؟ دي 60 وده كده مثلث قائم، فدي كده 30 صح؟ يبقى البعد العادي مضروب في جا الزاويه، يبقى هقول له 100 جا 30 على طول كده من غير ما تفكر. فطلع معايا 3500 اللي هي الاجابه رقم ايه؟ ج. اللي بعده القياس الجبري العزم. يلا بينا. 40 جذر 3. هل في بعد عادي يوصلني للواو؟ لا، يبقى الزاويه دي مديها لي للتحليل. طب لما اجي احلل ادي واحده هنا وادي واحده هنا، هل بحلل بال 135؟ قال لي لا. لو انت خدت بالك ال 135 اتقسمت هنا لزاويه قايمه واتقسمت هنا ل 45، يبقى انا هحلل بال 45. يبقى 40 جذر 2 جتا 45 و40 جذر 2 جا 45. طيب اشتغل يلا هات العزم عشان اجيب العزم. ده هيمشي كده، يعني مستر مع عقارب الساعة يبقى سالب 40 جذر 2 جتا 45 في البعد لو انا حطيت مسطرتي على القوة، ما بحطهاش على النقطة، على القوة، هلاقي ان ده البعد العمودي اللي هو اصلا بكام؟ اللي هو اصلا ب3. طيب ده هيمشي كده، يبقى مستر ايه اللي حصل؟ قال لي ده برضه ماشي كده مع عقارب الساعة، يبقى سالب 40 جذر 2 جا 45 في البعد. لو انا حطيت مسطرتي فالبعد هيبقى 5. يبقى انا هقول له دلوقتي سالب 40، اكتب النواتج بتاعتي، طلع معايا سالب 320. فين سالب 320؟ قال لي الإجابة رقم ب. لو كان قال معيار كنت أختار ألف، بس هو قال قياس جبري عادي، قياس جبري عادي يبقى أختارها بالسالب زي ما هي. طيب 30 القياس الجبري لعزم القوى 20 حول نقطة واو. يلا بينا. هنا مديها لي عشان التحليل، هسيبك دقيقة ابدأ حلها وبعد كده نشوفها مع بعض. يلا بينا. السؤال بيقول قال لي مستر القوة دي مالي هحللها، يبقى هنا 20 جتا 60 وهنا 20 جا 60. يلا بينا مع بعض نشتغل.
مستر ده هيمشي كده. ايوه هيمشي كده، يعني ايه؟ مع عقارب الساعه. يبقى سالب 20 جتا كام؟ 60 في البعد. لو انت حطيت مسطرتك هتلاقي ان البعد 4 جذر 3. ماشي. وده قال لي يا مستر هيمشي ازاي؟ قال لي لا، الاقرب بالنسبه له هيمشي كده. يبقى انا ده هيمشي كده، يعني عكس عقارب الساعه، يبقى موجب. يبقى هو مش هيلف اللفه دي كلها، هو هيمشي كده على طول. يبقى انا هقول له دلوقتي موجب 20 جا 60 مضروب في البعد العمودي اللي هو التلاتة. يبقى انا هقول له دلوقتي سالب 20 كوزين 60 اقفل القوس في 4 جذر 3 اطلع بره، زائد 20 ساين 60 اقفل القوس في 3. طلع معايا كام؟ سالب 10 جذر 3. سالب 10 جذر 3. يبقى انا دلوقتي الاجابه عدل اي واحده في الاختيارات خليها سالب 10 جذر 3 اللي هي الاجابه رقم كام؟ قال لي الاجابه رقم د. طيب اللي بعده 31. القياس الجبري بعزم القوة 100 حول النقطة واو. لو انت ركزت قال لي مستر ده ب 4 سم وده ب 4 سم، يعني لو ده اتقفل بقى نص دايرة، يبقى قصده ان ده بكام؟ قال لي قصده ان ده نص قطر، قصده ان ده نص قطر، صح؟ طب ما انا عارف ان القوة ليس لها بداية وليس لها نهاية، بتطول، صح كده؟ طب لو انا طولت القوة وخليتها هنا، ده ب 100 ماشي، ولو انا بصيت لقيت ان ده البعد اللي هيوصل القوة بالواو، صح؟ طب ده الزاويه اللي ما بينهم كام؟ هي دي 45، يبقى دي كام؟ 135. يبقى ده كده بعد ايه؟ ده كده بعد عادي، صح؟ يبقى البعد العادي اللي هو ب4 عشان ده كمان نص قطر. يبقى انا هقول له ان القوه بتمشي كده، يعني عكس عقارب الساعه، يعني 100. حلو، 100 بس في البعد العادي اللي هو كام؟ 4 في جا الزاويه اللي هي 135. حسبتها بالاله طلعت معايا 200 جذر 2. 200 جذر 2 اللي هي الإجابة رقم ألف. 200 جذر 2 اللي هي الإجابة رقم كام؟ ألف. اللي بعده 32. قال لي القياس الجبري لعزم القوتين 180 جذر 2 حول النقطة ج بيساوي. بص يا بابا، لو أنا اشتغلت ال100 ماشية كده، ماشيه كده يعني ايه؟ قال لي يا مستر يعني عكس عقارب الساعه، يبقى 100 في البعد ده زاويه 90 يبقى بعد عادي يبقى 20. طب ده ماشي كده، ماشي ايه؟ عكس عقارب مع عقارب الساعه، مع عقارب الساعه يبقى سالب 80 جذر 2. طب البعد ده مش فيه زاويه؟ ايوه فيه زاويه، يبقى انا هقول له في 25 طالما زاويه يبقى جا 45. يبقى البعد العادي واضربه في جال ايه؟ الزاويه. تعالى نحسبوها. يبقى 100 في 20 ناقص 80 جذر 2 في 25 في ساين 45 يساوي، طلع معايا صفر. يبقى انا هروح اقول له صفر. طيب طالما العزوم بصفر اكتب عندك كده، يبقى اذا ج تمر بنقطه ج. اذا ج تمر بنقطه ج، لان ممكن اجيب لك في الاختيارات كده المحصله تمر بنقطه ج. ايوه فعلا بتمر بيها. ليه؟ لانه بصفر. طالما طلعت بصفر يبقى بتمر بيها. العزوم حوالين اي نقطه بتساوي صفر، اذا تمر بها. بعد القياس الجبري سهل جدا. بص سؤال حلو جميل، بس هنا قايل لحضرتك ايه؟ قال انا عايز العزم حول نقطه ج، النقطه اللي فوق. طب القوه هنا داخله ولا طالعه؟ داخله، ما ينفعش، صح؟ ايوه انت دلوقتي راجل شاطر دلوقتي وعارف القوه اهو، يبقى دي القوه اللي هي قف. طب دي 50 يبقى دي كام؟ قال لي يبقى دي 30 لانها دلوقتي بالنسبه لي 180. بس هنا بيقول لك اذا كان القياس الجبري للعزم القوه ق بيساوي 60. طيب حول النقطه ج يساوي نيوتن في سنتي. واحده واحده عشان بس ايه صيغه السؤال مكتوبه غلط. بيقول لك القياس الجبري للعزم او اوجد القياس الجبري للعزم القوه 60، يعني هو مديك القوه ب 60. ولو انت طالب بتفهم هو ده العزم، القياس الجبري للعزم بيساوي 60 يبقى العزم ب 60، لا بص 60 نيوتن يبقى ده قوه، وهو بيقول لك نيوتن في سنتي. نيوتن في سنتي دي وحده العزم، يبقى حتى لو السؤال صيغته مكتوبه غلط فانت المفروض بتميز، صاحب العقل بيميز يا مستر. نيوتن يبقى ال 60 دي قوه، وهو بيقول لي نقط نيوتن في سنتي فالعزم يبقى ده العزم. طيب يبقى القوه هنا ب 60، يبقى لما اجي احللها واحده هنا واحللها واحده هنا. طب ده من ناحيته الزاويه يبقى 60 جتا 30، وده هيبقى 60 جا 30. حلو.
يلا بينا. هو مقدور من الصفر، هو زعلان من الصفر. ماشي يلا بينا. اعرف ان هنا في صفر. هقول له دلوقتي اجيب العزم ده هيمشي ازاي؟ ده هيمشي كده، هيمشي مع عقارب الساعه، يبقى سالب 60 جا 30 في البعد. لو انا حطيت قلمي هنا او المسطره هنا فده البعد العمودي اهو اللي ما بين المسطره وجيم، اللي هو ده اللي هو 80. طيب ده قال لي يا مستر هيمشي كده على طول دورانه كده، يبقى برضو مع عقارب الساعه، يبقى سالب 60 جتا 30 في البعد العمودي. البعد العمودي اللي هو 30 جذر 3، يبقى 30 جذر 3. يبقى انا همسك دلوقتي الآلة بتاعتي واحسبها. سالب 60 ساين 30 في 80 ناقص 60 كوزين 30 في 30 جذر 3. طلع معايا سالب 510. فين سالب 510؟ الإجابة رقم ألف. سالب 510 الإجابة رقم ألف. السؤال رقم 34 بيقول عايزة كان مقدار الشد. عطى لحضرتك الشد بكام؟ قال لي مستر الشد ب 150. عايز القياس الجبري للعزم. حاضر. هنا العزم بيساوي ايه؟ قال لي العزم بيساوي القوة في البعد العمودي، صح كده؟ صح كده. طب اهو ده كده البعد العمودي اهو عامل مع بعض زاويه كام درجه؟ 90. طب تقدر تجيبه؟ المفروض اقدر اجيبه. ازاي؟ مش ده مثلث قائم؟ مثلث قائم. طيب ومعايا الوتر؟ معايا الوتر. طب فاكر لما انا قلت لك لو معاك الوتر فالضلع المقابل للزاويه بيساوي جتا والمجاور المقابل بيساوي جا والمجاور بيساوي جتا؟ ايوه. بس في المثلث مفيش زاويه، بس هو قايل ان الزاويه دي 90 دي 30 يبقى دي اللي دي 60. فأنا دلوقتي أقدر أجيب البعد العمودي اللي هو ألف واو بيساوي الوتر اللي هو 90 في البعد العمودي في جتا الزاوية. ليه جتا الزاوية؟ لأنه مجاور لل60. طب مين ألف واو ده؟ قال لي اللي عامل زاوية 90 يبقى ده البعد العمودي. يبقى أنت لو عايز العزم ده هيمشي كده، هيمشي كده يعني إيه؟ عكس عقارب الساعة، يبقى 150 في البعد اللي عمودي على طول اللي هو 90 جتا 60. يبقى انا هقول له دلوقتي 150 في 90 في كوزين 60. طلع معايا 6750. قال لي 6750 اللي هي الاجابه رقم ايه؟ الاجابه رقم ب. طيب نكمل مع بعض. يلا بينا. يلا. بيقول لي ايه؟ قال لي مستر القياس الجبري. عايز القياس الجبري لمين؟ قال لي القياس الجبري لنقطة ألف أو حوالين نقطة ألف. فاكر السؤال اللي احنا كنا حلينه من شوية؟ ده بعد صح كده ب 8، ناقصنا نجيب البعد ده، يبقى كده المسألة خلصت. طب أجيبه إزاي؟ دي 60 دي 90 يبقى دي كام؟ 60. ده مجاور للزاوية يبقى الوتر في جتا الزاوية لأنه هو مجاور ليها. فالوتر في جتا الزاوية فطلع معايا 2. طب ده ب2 وده ب8 يبقى البعد العمودي كله على بعضه كام؟ 10. البعد العمودي 10 يبقى 80 جذر 3 هيمشي كده. طالما هيمشي كده يعني مع عقارب الساعة يبقى سالب 80 جذر 3 في البعد اللي هو 10 يبقى سالب 800 جذر 3 اللي هي الإجابة رقم ألف. سؤال رقم 36 بيقول لي في الشكل المقابل أسرت قوة مقدارها 6 جذر 2 في مستقيم ميله ب1 ويمر بالنقطة ألف 0 و1 فإن القياس الجبري حول ب. مديك نقطة تأثير، مديك نقطة تجيب حوالينها العزم، يبقى ده الجزء الأولاني من الدرس. مديني هجيب الره بيساوي نقطة التأثير ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم، بس لازم أضربها في ق كمتجه. هل مديني ق كمتجه؟ قال لي لا، مديها لي كمعيار. طب افتكر كده معايا. قال لي مستر ق كمتجه بيساوي ق كمعيار في ايه يا مستر؟ قال لي ق كمعيار في ايه؟ قال لي في اللي هو بيأثر فيه. طب انا واخد بالي ان هو هنا بيأثر في الف وهنا معرفهاش وليكن د، يبقى انا هضربها في الف د كمتجه على معيار الف د. الف د كمتجه على معيار الف د. طب هنا الف د كمتجه انا معايا الف بس معيش د، اقدر اجيب د؟ ايوه. ازاي؟ انا عارف ان الدال دي نقطه على محور السينات، يبقى الصاد بصفر والسين معرفهاش، فهو بيقول لك المستقيم ده ميله ب1 يعني فرق الصادات الالف اللي هو بصفر و1 يبقى فرق الصادات على فرق السينات بيساوي 1. فرق الصادات 1 ناقص صفر ب1، صفر ناقص س بسالب س، وهو قال لك انها بيساوي 1. اضرب مقص يبقى سالب س بيساوي 1
يبقى السين بتساوي سالب 1. يبقى معنى كده ان نقطة د بالنسبة لي بكام؟ بسالب 1. يبقى هنا هقول له ق كمعيار اللي هي ب6 جذر 2، اللي هي ب6 جذر 2 في أ د. أ د اللي هي بيساوي ايه؟ د ناقص أ، يعني د ناقص أ، يبقى سالب 1 ناقص 0 بسالب 1. 0 ناقص 1 بسالب 1 على المعيار اللي هو بجذر 2. فاكر لما قلت لك قبل كده حبيب قلبي ان دايما في اختصار ما بين ده وده؟ يعني بص، جذر 2 راح مع جذر 2، فدايما هيبقى في اختصار. قلت لك المعيار والمعيار فيهم اختصار، فتفضل 6 في سالب 1 بسالب 6. 6 في سالب 1 في سالب 6 دي ايه؟ قاف. طب لازم اضربها في مين؟ في ألف. ألف بيساوي ايه؟ نقطة التأثير ناقص النقطة اللي بجيب حوالينها العزم. 0 ناقص سالب 3 يديني 3. 1 ناقص 2 يبقى سالب 1. يلا بينا. الاتنين البعاد سالب 18 ناقص الاتنين القريبين يديني كام؟ 6. سالب 18 ناقص 6 يديني ايه؟ سالب 24. يبقى سالب 24. وبكده حبايب قلبي يبقى انا خلصت معاكم مراجعه الباب الاول اللي هو العزوم. اشوفكم على خير ان شاء الله في الابواب اللي جايه. حبايب قلبي مستر علاء الشلساوي، السلام عليكم.